السلام عليكم، صباح الخير عليكم، جمعة مباركة بكل ما كتمناو ان شاء الله، بالصحة وطول العمر والتيسير. ما شاء الله شتي وسبحان الله الشجر كيحيا، كتحس به ملي كطيح الشتا الشجيرات ناشطين وفرحانين، سبحان الله العظيم. شوفوا الحامض ما شاء الله. الرميمنات اللي كنتو كتشوفوا معايا الرمان، صافي الوريقات طاحوا وفات الوقت ديالو. كتسمعوا الصوت ديال الشتا، واحد الجو غزال مزيون. امطار الخير والبركات، خير كامل مع الشتيوه تبارك الله. انا نضت في الصباح، عملت شغل للدار، سياقت، عملت الروتين ديالي اللي كنعمل دائما، وبالخصوص يوم الجمعة في الصباح كيكون روتين خاص، ضروري خصني نبخر الدار بشوية العود ونسياق قبل الظهر. كتكون الدار نقية، كتشعل الرويحة د البخور ومع هاد الشتيوة يا سلام، الجو كيحمق مزيون. وهنا غادي سالي mini vlog ديالنا، عملت معكم واحد ال vlog صغيور. نخليكم على خير وجمعة مباركة إن شاء الله.